أصدقائي قبل ما نبلش المقطع بدي اقول لكم ما تنسوا تحطوا like وتشتركوا بالقناة وتتابعوني على حسابي على انستغرام. وهلا بقول لكم مشاهدة ممتعة. كلياتكم تنزلوا سوا، خليكم كلياتكم يا عيني عليك يا عيني عليك، انتبه انتبه، اوعكم اوعكم تخلوه يفلت منكم. ها اي شوفوا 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 شوفوا، اي يا عيني عليك. عبادة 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 عبادة. نعم مش بدك، ماني فاضي، اطلع برا. ليش مالك فاضي؟ ايش عم تعمل؟ قولك عم بلعب بطيخ ببجي، ايش بدك الساعة؟ بالك طالع برا، مو الكم له طالع. طيب لعبني معك، الله يوفقك، game واحد بس لعبني معك، الله يوفقك. شو؟ ايش بدك؟ يموت كلام عيونك؟ نسيت امبارح لما قطعت نزل عبي رصيد شفته لي، كنت تعبان ما يقدر، وانا هلا ماني مخليك تلعب، طق موت بقهرك. خلص خلص المرة الجاية، المرة الجاية بعبي لك، خلص والله خلص والله انت بطول، خلص لعبني معك. قولك موجودة طالع برا، طالع برا قبل ما يقطع خميسي عليك واجي اطرشك طربش ها لبرا. ماشي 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 ماشي، انا خرجت طول بالك. مين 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 مين؟ نعم نعم موجودة، ايش بدك؟ يا امي لو تشوفي ايش قريت لك على الفيس، قريت على الفيس انه لعبة ببجي اللي عم بلعبها عم بصير مجنون، عم طعاله كمان. وشلون بقى؟ يعني كل شي حدا بيلعب اللعبة كثير بصير عنده ادمان كثير مثل عبادة، يعني بجن وبطع عقله وبموت راسا. قولي قولي على هاللعبة، الله يوفقك يخرب بيتك من حالك، عبادة شو بيعمل هلا؟ هو بالغرفة، هو بالغرفة عم بيلعب ببجي هلا، رحت قلت له الله لعني ما صدق. هالحشرة أنا بفرجيه، هذا ما راح يترك اللعبة لحتى يجن، أنا بفرجيه طول بالك. لحظة، اللي عم يشوف الفيديو لهلا وما له حاطط like يصلح like، واللي ما له مشترك بالقناة بالأصل لسه يشترك بالقناة ويفعل زر الجرس مشان ايش؟ يوصلوا إشعار عن كل فيديو بينزل. نحن خلص وصلنا على المليون، لازم نوصل على المليون، اللي ما اشترك لسه يشترك حتى نوصل على المليون بأسرع وقت. يلا عبادة يا عبادة، قولك يا بطيخ يا بطيخ، اقتله اقتله يا عيني عليك، اقتله يخرب بيته، كني طعق له هاد خلص هلوس خالص. ولك يا زفت عم بحكي معك انا. بسيطة، أنا بعرف شو خليك ترد علي، طول بالك. مين فصل الانترنت؟ مين فصل الانترنت؟ أنا اللي ملصت لك الزفت، أنا. أهلا وسهلا أمي، تحبي تشربي شي؟ بالسلامة. التليفون اللي معك، التليفون اللي معك هاته، هاته بسرعة. شو؟ عم تمزحي أمي؟ أكيد تمزحي مو؟ عم تمزحي أنت ما؟ لا ما عم بمزح منه ولا عم بمزح منه أنت حتى أمزح معك. هات التليفون لهون وما بتاخده لوقت بتخلص امتحانات. هات. لا ما حسبتي، ما حسبتي، ما راح أعطيك إياه، ما راح أعطيك إياه منوب، إذا بصل قدام الركب ماني أعطيك إياه. أيوه؟ إيه؟ أبو عبادة، يا أبو عبادة تعال شوي، بدي إياك تعال شوي. تفضل امي، هي التليفون، بدك شاحن كمان؟ ما بدك اياه؟ ما بتجوا غير بالعين الحمراء، انضرب على اربع حفاظ. يلا بدي اجي اسمع لك هلا. والله وعملتها يا مجود الكلب، خليتها لامي تاخذ تليفون من عباده. لسه ما شفت شيء، لك انا اروح اقول له لعبني معك game واحد ببجي ما يلعبني، والله لسه لعلقه مع ابوي. طولي بالك. مجودة، ايش رايك ناكل اندومي؟ انت معك ليش اندومي؟ قولي شو قلت له انا؟ معي وما معي، معي. بسرعة بسرعة هاتيه هاتيه، بروح بقول لامي خدوجة معها اندومي على البيت، هاتيه عشان ما اقول لك. يا حشرة يخرب بيتك، انا حق علي قلت لك. سوق خذ. هاتي لهون، هاتي لهون، جبتها بالخضار كمان، ولا قال لك خلي سوي لي اياها كمان. يلا. أوريك أوريك. أنا هيك ما راح أعرف أبرك، أنا هيك ما راح أعرف أبرك، قطع شعري. بدي أجيب التليفون، بدي أجيب التليفون، بس شلون؟ بس شلون؟ لقطة خطرت على بالي فكرة، راح آخذهم من بين إيديها. حان وقت تنفيذ العملية. منيح جايبه معي وحده احتياط اندومي، كان اخذ مني هذاك الحشرة. قولي حرامي حرامي، ابو عبيده ابو عبيده ابو عبيده ابو عبيده، ولك ابو بطيخ ابو زفت. ايه ايش في؟ مين بدك؟ في حرامي بالبيت، في حرامي بالبيت هون هو. ايه اوعك تخليه يروح، ها اوعك تخليه تروح لوقت ما في انا. شو؟ انا بفرجيك، طول بالك. والحرامي جايتك يا حشرة. yes مشحون، منيح ما راح شحنه. يا ابن الحرام، حرامي حرامي حرامي. فتح دل عينيك. yes اغمي علي. يا ابن الصرامي، وقعت وما حدا سمع عليك. اعترف مين انت ولك، اعترف مين انت. نزل عن وجهك، نزل عن وجهك، يخرب بيتك، نزل عن وجهك. عبادة عبادة حرامي. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.